ما بطل، بعد ما بطل. اخر. انت ليش تضحك؟ ب5000 لكن كلفتنا 5. قالوا شو ذاك؟ سوينا لك فيزا للبنان على مود ورا اللعبة تروح تزرع. شو ازرع؟ لا حبيبي، انا بطلت ان شاء الله. حبيبي الزهر. تاكل شبس؟ قال اكل شبس، تذكر بعقله. بس طاردينه وما يدري، يقولوا له يعني الحكي بينهم. طلعها، اقول له حكمه، تقول طاردينه وما يدري اصلا. موضوع ماضي. ما هذا سالفته سالفة انا وحكمه. ابن تضمن. مو مجيد راح يسافر لبنان، سافر وياه. ان شاء الله. شلونك؟ شلون قصدك؟ جاي اخذ له خيط، اخذ له خيط. متفائل. ان شاء الله احنا عازمين على 3 نقاط، لان انت مثل ما تعرف. اسوي مساج وعلي. زعما حكي بيناتنا مو زينين. ليش؟ منتهين، عندنا حيدر منتهي. انت وصفوان، لو انت زين لو صفوان زين، يعني نخربط بيناتكم، نفس الشعر، نفس الطول، نفس الجسم. حكي بيناتنا انا كيف اصير زين حتى ابقى بس ثاني. ياخذون دار يسجلون باسمك. والله هي هاي المشكلة، ونفس الطول. راح زين انا. الموز. والله الموز زين هاك، تفضل. والله الحجية خلت لي انا من العلاج. اي والله. موسى، شنو الموضوع؟ هالايام باللقاءات كلها يعني مصطلحات وهكذا. هاي تعلمت من عمار ابو الزوراء، عمار جولتشي. كلها مصطلحات ما حتى بالمعجم العربي ما موجود. ما ادري من وين نلقيها. من يفوز؟ من يفوز وهذا. من يفوز؟ الطلبة. كابتن، شنو رايك بالمباراة؟ مع الدكاترة، مع التربية الرياضية حبيبي. الو الو الو. بعد ان شاء الله.